باشمهندس عادل اتفضل. أبونا قدسك قلت ما يشربوش ميه في المسبح، يتوارى ويشرب الميه. طب هنا حاليا بيعملوا ايه؟ غسيل الاواني في الصينيه ويشربوا، هل ده صح؟ مش طقس طبعا، لا. بص يا استاذ، الطقس اسهل حاجه فيه التقليد، ولو ما لحقتش توقف التقليد وسبته تانه يكبر يكبر يكبر. يعني مثلا الانسان اتناول جسد المسيح ودمه الكريمين، ناقص ايه تاني؟ فهو يشرب ميه من الصينيه ليه؟ عشان ياخد بركه. بركه ايه؟ طب ما انت تناولت جسد المسيح ودمه. واحد يعمل الممارسه دي فالباقي كله يعمل زيه، ولو اتثابت زي ما بتحكي كده كان الموضوع يزيد لحد ما الناس تيجي تشرب من الصينيه عشان تاخد بركه. اقول لك معلومه واحفظها وراقبها تلاقيها مظبوطه. اذا فقد الانسان احساسه الحقيقي بحضور المسيح على المذبح تلاقي بيمارس طقس غلط. لكن لو كان مدرك ان فعلا القائم على المذبح هو المسيح نفسه، وانه يتناول جسد المسيح ودمه الحقيقيين، لو كان مدرك كويس هذا الامر ما يعملش حاجات غلط، اللي من ضمنها مثلا شرب الماء من الصينيه. دكتورة ريتا اتفضلي. ومعلش ما تزعلش مني، احنا بنتكلم عن الموبايل فونز جوه المسبح والكلام ده. انا دكتور فلازم ساعات اروح الكنيسه بالتليفون، لو نادوني لازم هروح، هسيب الدنيا كلها وهمشي، لان ببقى اون كول وعيانين انتنسيف كير وحاجات زي كده. مش موافق. اللي يخش الكنيسه يبقى ده داخل يصلي. مش معقوله ان مفيش حد بديل لحضرتك علشان يساعدك في عدم وجودك لمده ساعتين. في خطأ اداري في الموضوع. اي دكتور تخدير او اي دكتور جراح بيبقى عامل عمليه وعايز يصلي، فما يقدرش يسيب العيان بتاعي اللي انا لسه عامله عليه عمليه ممكن يحصل له بليدنج، يحصل له مشكله، واسيب العيان واقول طب اصلي ساعتين، لان العيان ده تحت ايدي، انا اللي منيماه، لو حصل له مشكله انا عارفه ايه المشكله، بس هنسيب لا، ما الحته. تسابيهوش لما يبقى كويس ويستقر حاله تمام خلاص اروح الكنيسه. لكن هل يليق ان انا اروح الكنيسه احضر القداس وتليفون يرن اطلع اجري؟ الحاجه الثانيه، طب ابونا دلوقتي احنا مثلا منعنا الكتب من الكنايس، انا القداس كله مكتوب على الايباد او الايفون، فالكنيسه لازم يكون فيها حته تطور. يعني تليفون بالنسبه لي لما يكون في لحن صعب حته في القداس اي اونلي فولو ات على التليفون، بيساعدني، ده بيساعدني اصلي التليفون، فلازم الكنيسه تتطور حته صغيره يعني. ولو التليفون ضرب؟ لا، ما انت انا بحط على سايلنت عشان اشوف القداس فيه. طب لو انت شايف القداس على الموبايل وجالك تليفون من غير ما يضرب جرس، هتلاقي في قدامك حد بيقول لك انا بكلمك اهو، تعملي ايه؟ وقت القداس ده اهم حاجه، فاحنا بنسيب كل حاجه ونركز على القداس، غير لو في امرجنسي. فكنت زمان حد يكلمني دكاتره صغيره اخد التليفون بره ارد على واقول لهم انا جايه، if it's not an emergency استنوني وانا هاجي. انا شخصيا غير موافق، لكن ده مش بيعني انك انت ما بتعمليش كده. طب استعمال اخر للتليفون ان احنا بنشوف عليه القداس والالحان. انا مش بقول دي غلط. وانا قاعد في الكنيسه في يوم، واحد جنب دكتور ورايا على طول، هو على بعد شبر، لقيته بيتكلم في الموبايل، يقول ايوه نعم حاضر طب بس شو مش هو دكتور من فضلك احنا في الكنيسه. قال ما انا عارف انا عارف، وثاني يكمل عادي. لا، احنا بناخد التليفون ونطلع يا ابونا واتسابونا، ما حدش يتكلم في التليفون في الكنيسه. ما ينفعش، نطلع. قانون الكنيسه بيقول اللي يدخل ما يطلعش. اوكي. بس ده عدم احترام للذبيحه المقدسه. ما ينفعش تبقى الذبيحه المقدسه هي اخر حاجه، ما ينفعش. يعني انا لما هروح الكنيسه هشوف اي حد يحل محلي
الساعتين دولت وهو المسؤول لحد ما اطلع، عشان حتى لما اخش الكنيسه اعرف اصلي. لكن انا واقف في الكنيسه بصلي وانا مشدود لاي تليفون طارئ يجي لي اطلع اجري، ده عدم احترام للمذبح والذبيحه المرفوعه عليه. طب لو ما حدش غطاني احرم نفسي من الكنيسه والصلاه عشان لا، اختاري يوم تاني، اختاري ميعاد تاني. دي بقت حاجه مؤسفه جدا. انا عايزكم تفتحوا صلاه الجمعه في التلفزيون عشان تعرفوا يعني ايه احترام مكان عبادة. انا بقول للمسيحيين كلهم الكلام ده. هل احنا بنحترم بيت الله زي ما المسلمين بيحترموا الجامع؟ انا عايز حد يجاوب عليا يقول لي اه او لا. بقت مشكلة كبيرة جدا. ميرسي لسعة صدرك قدس ابونا. لا يلعب. احنا بنعيش في مشكلة ليتورجية تحتاج إلى إصلاح ليتورجي جسيم. لازم الكنيسة بتاعتنا تعود إلى كرامتها الأولى. هي مكرمة بكل كرامة طبعا، إنما طقسها القديم كان وقورا جدا. الشعب كان فاهم بيعمل إيه. احنا حاليا همنا كله نتناول، إنما أن نحفظ كرامة بيت الرب بمهابة ومخافة ده ما بقاش موجود. يعني لما يقول البابا خريستوزولوس في القانون رقم 12 عن قداس خميس العهد أن يكون برهبة وخوف وسكون، هو في الحقيقة مش بيتكلم عن قداس خميس العهد، لو بيتكلم عن أي قداس لازم يكون برهبة وخوف وسكون، ولا تعليق أكتر من كده. شكرا جزيلا، تصبحوا على خير.